آلاف الطلبة الدكاترة حاملين الشواهد العليا في هذه البلاد السعيدة مازال كيتسناو الفرصة ديالهم باش يخدموا، كياكلوا العصا قدام البرلمان، كيتقاتلوا باش يخدموا من بعد سنين طويلة من القراية والسهير والدمير. واحد السيد من بعد ما حفى عينيه في القراية وقرا 7 سنين من بعد الباك ولا مهندس كبير، تقلبت حياته راسا على عقب. زعما ماشي التشوميره هي اللي خلاته يتخلى على الوظيفة وخدمه مزيانه كان كيربح فيها مزيان، ولكن شي حاجة اخرى ما مفهوماش. واش عمركم شفتوا مهندس شاب beau gosse كله حيوية هز بندير في وسط بزاف ديال النساء وما كاين غير الله يعطيك الصحة واه؟ بكل بساطه، هاد الصورة غادي تفاجئ بزاف منكم. هاد الشيء ما مولفينوش، وعادي ان مول البندير يثير انتباه لهاد الدرجه، ولكن الا جينا نحلو مزيان هاد الشيء اللي واقع، نقولوا باللي الصدفة والعمل بمقولة خالف تعرف هي الحل. الحاصول، عثمان مويلين، المهندس اللي ما بقاش مهندس واللي هز البندير ولا مغني شعبي، ستدفع اليوم ضريبة شهرتك، كن مستعدا. مساء الخير. مساء أهلاً. الخير. بخير؟ الحمد لله. وضحكه بعدا، ابتسامة مزيان نبداو بها الحلقه. معلوم، علاش ما نبتسموش؟ ابتسامة للحياة مزيانه. معلوم. وانت اللي جات معك ابتسامة والضحكه. وما لا تجي والنشاط. معاك انت. bien sûr تجي معايا. ويمكن. واخا، التعليق ديالك بجوج كلمات على هذا التقرير هذا. الحق تقرير مزيان. تقرير مزيان. مزيان. ننتقلوا هو مفهوم غلط. تقرير غلط. لان مفهوم à la base غلط، mais تقرير مزيان. اذا تقرير مزيان، نكتفيو بتقرير مزيان. oui. OK، نشوفوا التقارير الاخرى واش تكون مزيانه. واخا. OK، اذا ننتقلوا للفقرة الاولى، ارى ما عندك. ارى ما عندك. عثمان مولين، جيتي ما بين يديا. انا معك. مرحبا بك. فاش قلت لك الابتسامة جات معاك والضحكه جات معاك، بزاف كيقولوا هو اللي جات معاه، تيهز البندير، تيغني داك الشيء اللي هو الهواية ديالو وكيربح الفلوس. والحمد لله والحمد لله. الحمد لله. مالو. داك الشيء علاش قلت لك انا ابتسامة جات معاك. والحمد لله اللي جات معايا. بان عليك هو الخير. المال. بان عليك الخير مول البندير. العمى. العمى ليا انا؟ ولمن؟ وشنو حنا قلنا؟ تبارك الله. ما قلتيش تبارك الله، عاد قلت هذا. قلنا صافي العمى. الخير عندي. تبارك الله. تبارك الله والحمد لله، علاش لا؟ شحال درتي ثروة طائله، ثروة هذا طائله. غلط، لا. ما درتيهاش. ما درتش ثروه ثروه. ثوره. ثورة. درتي هي ثورة. درتها. صراحة درتي ثوره. ما درتش ثروة لانني واحد الانسان اللي كنخسر الفلوس انا. يدك مثقوبه. oui. المهم، اذا ما جابهاش الدبلوم كيجيبها البندير. هو ماشي مسالة ديبلوم، كاين واحد الحاجة يعني اللي هي سائدة في المغرب ان الناس كيقراو باش ياخذوا الفلوس. الناس ملي كيقراو تيقراو راسهم، باش ملي كتجلس في وسط واحد المجتمع ولا في واحد المجمع كتعرف شنو تقول، كتعرف تفهم الناس. انت اذا كان واحد الراي مع ضدك، انت كتفهم علاش ضدك. هادشي ماشي اذا كنتي كما قاري. كتقبلوش، وهادشي علاش الناس تيقراو. والناس اللي ما قاريينش خصهم حتى هما ما يقراو. خصهم يقراو. انا أنت كنعرف شنو انا فاتك كنعرف القراية؟ امهات تتزوجوا ولدوا ولادهم وزوجوهم وداروا محاربة الاميه. هذه مسالة مزيانه. Bien ولكن sûr. دابا انت شنو فاتك القراية اللي تعلمتي؟ شنو فاتك في الغناء؟ لانه كيقولوا حتى الغناء صحيح ما كتغنيه. c'est la gestion de carrière. صافي. bah oui. حيت انت كنتي كنت marketing. J'ai fait de l'économie, j'ai fait du marketing. داكشي علاش درتي الثروه، درتي فليسات. اللهم لا حسد، وقلنا لك والو دابا. معلوم درت فليسات، واي واحد راه الفلوس الا بغيتي ديرهم كديرهم، خاصك تعرف كيفاش تجيري la carrière ديالك كيف ما بغيتي تكون. انت والطريقة باش هذا قمتي بادارة المسار ديالك الفني، طريقه صحيحه كتشوفها خدمتي فيها نيت؟ صحيحه، الا marketing. ما كانت صحيحه زعما يعني راه غنبدلها. على الاقل هما كيقولوا كنتي تقدم اضافه لفن العيطه اللي كنحترموه جميع كمغاربه، ملي زعما انت مثقف لهاد الدرجة كيقولوا انك ما قدمتي حتى شي اضافه. وما عمري ما غنقدم شي اضافه. اذا ما قدمتيش؟ لا. اذا انت سطل. ونص. لا. صافي غسطل. باقي نزيد عامين اخرى، نزيد داك النص. صافي، ولاش دخل هذا انا المجال؟ كنغني، كيعجبني نغني. ولاش دخلتي لهذا المجال؟ هو شغل شي حد فيا. ما شغل الناس. هو ما شغل حتى واحد فيا. لا، وانت دابا أنا شي واحد شغلي- قاري أنا يدخل شغلي في الفن الناس. العيطه. Donc حتى الناس ما شغلهمش فيك. ايوا لا، اسمح لي، الناس، هاد الناس فيهم ناس اللي هما كيتابعوك، خصك ما تحترمهم. يتابعنيش اسيدي. أشنو؟ ما يتابعنيش. كيفاش ما يتابعكش؟ ولاش انت تتغني اصلا؟ باش يتابعوك. راسي. صافي، كتغني لراسك وكتربح ايوا، بحال فلوس. واحد السيد اللي كيكون خدام في بيرو ولا في شي حاجه، والهوايه ديالو هو كيلعب الكره، ولا الهواية ديالو كيمشي يصيد. اذا انت ما كنت انت لا تسعى لهاد المعجبين والمعجبات وهاد الجماهير. انا تنغني لراسي. الا كان شي حد معجب بيا، داك c'est un plaisir، bien sûr كيكون شرف و un راه دابا plaisir، un honneur pour الانسان، شنو ما دار، كان كيغني ولا كان رسام ولا كان كيدير النحت ولا السينما ولا je sais pas moi ولا l'équitation ولا اي حاجه. واللي كينتقدوك حتى هما ما تديش لهم اعتبار؟ ماشي ما تنديش اعتبار، انا نجيك من الاخر. اللي ما عجبتو نفقصو. كيفاش تفقصوا؟ اش هذا الاسلوب؟ هذا اسلوب ديال الشاب اللي هو مثقف و bac plus 7. هذا اسلوب ديال الدفاع. اسلوب ديال الدفاع بهذه الهضرة الزنقاويه، اللي ما عجبتو ماشي هضره نفقصو. زنقاويه. وشنو هي هاد الهضره؟ لا لا، ماشي هضره زنقاويه. وشنو هي؟ اللي ما عجبتو نفقصو. فهمتي؟ ماشي هذا تحاولي تجبديني. العناد، هذا العناد، هذا العناد. ماشي العناد. والانسان تيدخل وكيشوف la vidéo وياخذ بالمشقه عليه ويدخل ويكتب ال commentaire وينتقد. ينتقد الا ما عجبوش. لا، ماشي بالضرورة تكون واعر. لا. لا، دابا شي واحد، شوف سينا لينا، هي سينا ودارت ال buzz. وكل شيء يمكن له يدير ال buzz. يعني حتى هي انتقدوها. راه الناس اللي كيزلقوا كيديروا فيديو كيديروا ال buzz. C'est pas un problème le buzz. يعني انت اصلا هذيك الانتقادات ديالهم كتشوفها انها انتقادات محلها. دابا ما حلاو، هذاك الراي حتى كيتحترم. وعلاش قلتي اللي نعجبو نفقصو؟ اللي ما عجبتو. اللي ما عجبتيش تفقصو، علاش قلتيها؟ اللي كيدخل كيعاير وكيسب. كيعايروك ياك؟ لا oui. داكشي كيضر في الخاطر. لا. مسواقش. لا، ما نسوقش. واخا، انا قبل ما ندخل معاك التفاصيل، شكون اللي كان كيخلص عليك l'école؟ يعني شحال كانت كتطلع عليهم القضية في العام فاش كنتي كتقرا؟ انا. والديك؟ Bien sûr. رزيتيهم سنين وانت كتقرا. علاش غنرزيهم؟ لا، ولكن شحال كان كتطلع عليهم القضية في لا. العام؟ علاش غنرزيهم؟ فلوس l'école. وعلاش غيترزاو فيا؟ واش كاين شي حد كيخسر في ولادو الفلوس وكيترزاو؟ لا، ماشي مشكل، ولكن هما كانوا كينتظروك تبقى في ذاك المجال ديالك مهندس وهذا، فرحانين بك زعما دابا. علاش هادشي اللي كندير عيب؟ لا، دابا غير كاين اللي كيقول عيب، جاتهم في شكل مهندس. دابا انا ماشي مع هذوك اللي تيقولوا، انا معاك انت. دابا انا واش هادشي دابا انا عطيني ابتساع انايا. واش خليني في الثقة انا. واش هادشي اللي كندير عيب؟ الا كان عيب كاين اجوبه اخرين، ولا كان ماشي عيب اجوبه اخرين. انا هضر معايا غير الناس اللي كيقولوا عيب، الناس كيقولوا هذا الشيء عيب. دابا كنشوفوا الصورة ديال الام ديالك. الله يخليها لك. Pardon، الام ديالك الله يخليها لك، شحال كانوا كيخلصوا عليك في العام؟ شحال كانت كتطلع عليهم القضيه؟ بثمن المدرسة باش كانت كتحسب العام. شحال كاع كانوا كيتكلفوا يتسلفوا يتكلفوا، ولا انت ولد عائلة نيت ميسر عليها الله؟ وفي الحقيقة هادو اسئلة الحسد. ديال الحسد. ديال الحسد؟ لا، شوف، اللهم لا حسد، غير بغينا نعرفوا. وكيفاش بغيتي تعرفي شوية ولا واش عائلة ميسرة على الحال؟ كانوا كيخلصوا عليه 5 مليون ونص في العام. 5 المليون ونص؟ ونص. في العام؟ في العام. دابا وشحال من عام كنتي كتقرا؟ 5 سنين. 5 سنين، 25 المليون والزياده. وزياده. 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 وفي الاخر وليتي لهم كتهز البندير. علاش البندير عيب؟ عبد الحليم حافظ هز البندير. ودابا ولكن انت فاتت كان بيناس عبد الحليم حافظ هز دابا انت البندير. كتهز البندير، ولكن في طقوس معينة كتخلي الناس شي شويه. كيفاش في طقوس معينه؟ وضحي الاجابه. دابا نوضح لك. بحال غادي الاسئلة ديالك في طقوس معينه. هي طقوس معينه. لا، خصك تقولي لي باش نجاوبك، ما تعمرك ما ديري لي سؤال مباشر. غادي ندخل لك في هذه القضية ديال طقوس معينه. لا، علاش؟ لانه كيتقال لانه هذا السيد ولد عائلة وقرا، المفروض فيك كيقول ما جيش معك هذا الشيء ديال البندير لانه مرتبط غير انا نفصلك واحد الحاجه. شوف، انا نفصلك واحد الحاجه. كاين فرق بين ما جاش معايا، هذه نقطه، وكاين فرق بين ولد عائلة ما يديرش داكشي. هذه انت فين فيهم؟ شوفي انت. انت ولد عائلة ما ديرش داكشي. علاش داكشي؟ Donc اللي كندير داكشي ماشي مزيان. لا. يعني le patrimoine marocain، التراث المغربي. لا. اسمحي لي، الله يخليك. الطريقة باش كتقولها. يعني الطريقه. الطريقة باش كدير. يعني الطريقة مش كندير طايحك في حوايج. شكل حال. شطح، كلها كي كيشطح. انا انت حيت كتشطحي بحالي ولا كنشطح بحالك؟ لا خطيني، انا ما كل كنشطحش. واحد كيشطح. دابا كل واحد وكيشطح من نيته. Exactement. دابا انت كتشطح من نيتك. ياك لقات اعجاب. ماشي بالضرورة اعجاب كامل. يمكن عمرك ما تلقى اعجاب كامل في حتى شي حاجه. المهم تاع عائلتك. الرسول انتقدوه. لا السكانه عاد بنت. كتقارن راسك بالرسول؟ ما تنقاش راسي، حاشا ولا يتمثل الرسول. واش هي هادي؟ وقلت يعني الرسول اللي حاشا ولا يتمثل وانتقدوه في العصر ديالو. عثمان مولين. وانا مالك معفر؟ وعلاش ما نتعفرش؟ تعفر غير بشويه. وعلى حسب، على حسب. تعفر بشويه. يا داك المعفر تعفر بشوية، ايوا هي المعفر تعفر بشوية، يا انا الدور ليا دابا تسيبك ليا وهي السلالي ويلي حليب يا ابو علاء تعالى تعالى تشوف. فيك سلميس فيك غزال انت ولي وانا حبيب. تعالى تعالى تشوف. والشرقاوي ويا ابو عبيد. وناشط مع راسك، معفر وناشط. علاش ما نشخت؟ علاش ما نشت؟ عرفتي انت داير بحال شي واحد كذب شي كذبه هو يتيقها. ويمكن، وعلاش الا تيقها وبقى راحته فيها؟ ويكذب مزيان. كذبه. مزيانه. كذبه باينه. مزيان تكون خاصك باينة تعرف ولا ان واضحه. بزاف ديال الناس الا كيعايروك المعيور وهذاك السبان الخايب، راه داك الشيء خصو يكون في صالحك، ياك؟ خصك ترد البال ديالك مثلا، ياك؟ ترد بال تصرفاتك. دابا ماشي حيت شوية ديال الناس كيقول لك انت زوين يعني انت داك الشيء كديرو زوين. واضحه؟ انا غنفسر لك واحد الحاجه. OK. انا ما تنديرش داكشي باش يعجب الناس، ياك l'essentiel انا هاد الهضرة راه خايبة لك، ما عمرك تعاود تقولها، راه الناس يتقلقوا منك. واللي بغى يتقلق، اللي قال لك اللي بغى يتقلق يشرب البحر، انا ما عنديش مشكل في هذا. هذا هي ديال المفهوم، المعنى الحقيقي ديال التعفار. معفر ونص. وانا قلتها لك علاش ما نتعفرش. الا عطاني الله، الا عطاني الله على شي حاجة علاش نتعفر؟ نتعفر انا بما انه الحاجة انا عجباني صافي، عجبات الناس هذاك فضل من الله، ما عجباتش الناس يتجهوا لجهة اخرى، ولا كاع يبقاو متبعيني، ماشي مشكل عندي. يتابعوك ماشي مشكل. ايوا هذا هو اللي قلت لك انا، المفهوم الحقيقي ديال التعفار. انا معفر c'est pas grave. معفر و الا سلكاتهم انني في المعفر راه غتقضي على راسك. ما سلكاتهمش انني معفر، شوف شي حاجة غتقضي على راسك. نقضي على مسارك، نقضي على مشيتي فيها، نقضي على مسار. نقول لك حيت اجي بزاف الناس كيقولوا انت شوهتي الميدان ديال العيطه. OK ياك بالنسبة لهم انا شوهته. واش دابا هما بالنسبة لهم في قرارات نفسهم اني شوهته؟ OK انا شوهته وصافي. دابا خطينا من هذه القضية ديال انك تستصغر الامور. ما لا استصغر، لا استصغر. غنبدا نتدابز مع الناس؟ لا ماشي تدابز مع الناس. شنو غادي ندير؟ دير لهم اعتبار، على الاقل قول لهم انا كنحترم الراي ديالكم، ماشي يشربوا البحر. كنحترم العبارة، عدم الرد هو احترام الراي. واخا انا نقول لك كيفاش شوهتي. اما انا كون ما احترمتش كون راه كنجاوب الناس. انا كنحترم الراي واللي بغى يقول شي حاجة يقول، واش نحيدها له كله فمه. واخا حنا غادي نقولوا لك كيفاش شوهتي المجال ديال العيطه. OK شوف معنا هذا التقرير. اذا نشوفوا هذا التقرير ولا نعاودها. مول البندير درتي الفلوس ياك، شهرتي وتعفرتي على الناس بزاف، الغرامة والملايين كيطيحوا عليك بحال الشتا، وجرأة كبيرة هادي، اقتحمتي مجال ماشي ديالك بالفور يا الشيفور. واللي كيطيح ليا العجب هو انك كتكون في وسط النساء كيزهاو عليك، تقول غير شيخه وقالوا لها زغرتي. انت شيخه بصيغة المذكر ولا انت شيخ كيعتبروك هادوك اللي كيعرضوا عليك بحال اختهم؟ هادشي ماشي كلامي، بل كلام بزاف ديال الناس اللي قراب ليك. وزيدون مازال ما بغاش تفهم لي هذيك القضية ديال شاب مثقف وعنده bac plus 7 يا حسرة، يخرج من فمو كلام ديال العيب ويغني به ويخلي اللي دايرين به يصوروه ويلوحوه في اليوتيوب من الفوق. ازير الصمته شوية ولدي ورد البال راسك، راك غير غادي بلا فرانات. شنو التعليق ديالك؟ مزيان التقرير، مزيان. لا كنحييكم على العمل اللي درتو في هذا البرنامج، عمل في المستوى. طبعا في المستوى، معلوم ما فيش شك. اللي فنان في المستوى ولا لا؟ في المستوى. في المستوى. لا في المستوى. حيت قبيلة بديتي كتصغر بزاف من راسك، راه ما خايبالك. خصك تقول فاش كنقول لك انت داكشي اللي كديرو ماشي هو هذاك، كتقولي هو ماشي هو هذاك. غنفصل لك واحد الحاجة. اشرح لي. دابا انت قلتي لي داكشي واش بغيتي ندير؟ انت معفر وفيه التعفار ليه وداسر ومنفخ وكلشي، ومنفخ وداسر. واو شتي دابا شتي جا خلقتي لنا مشاكل مع ناس اخرين. ياك المشاكل عندي؟ الحمد لله انا قد لا، وانت المشاكل. كتاثر علينا. انت بغينا ولا كرهنا كتبقى مغربي. نكروني. ها؟ نكروك. Oui. راكم نيت كيقولوا كون كنتي في سميتو في شي عائلة اخرى كون راهم حيدوك من الحالة المدنيه والديك. والحمد لله اللي انا بوالديا متفتحين وقارين. مفتحين، عاجبهم داكشي اللي كدير. الحمد لله ومفتخرين بيا. الحمد لله. مفتخره بك الوالدة كلش. والوالد. معلوم. فيصل. شنو تيدير فيصل؟ Promoteur immobilier. عندكم العمى. علاش العمى؟ المرة الثانيه. هو علاش العمى؟ علاش بالضبط العمى؟ ودابا اش كيدير؟ عنده الفلوس. وبغينا نعرفوا عنده كيفاش الحمام كنت. دايرو في دارو. عنده الزين. عنده الزين. دابا انت زوين. هو بالنسبة لي انا زوين. بالنسبة لك انت؟ بالنسبة لي انا. حيت كيقولوها لك ولا حيت انت حاس لا، بها؟ حيت انا حاس بها. صافي. هادشي اللي كاين. ماك داير هكذا؟ كي بغيتي ندير؟ نركز لك فوق البلاطو. لا، مسهل الامور، مسهل الدنيا. راك حيت هاد شوية un être humain خصك تكون كيف ما المغاربة تمشي مع الهيت. لا. الناس كتحشم. Je suis désolé، انا حتى حد ما تيفرض عليا شي حاجه. انا حتى حد ما تيفرض عليا شي حاجه. وشنو غيفرضوا عليك مثلا؟ وماشي حيت الناس بغاو يشوفوني في واحد الصورة خصني نكون فيها. انا كندير اللي لقيت فيه راحتي. وهذا الشيء اللي كدير نتايا فيه راحتك؟ فيه راحتي. فيه مرتاح؟ راحتي. مرتاح. كندير تراث مغربي. هذا تراث مغربي ماشي شوهتيه. الحاجة علاش حليمه. غنشوه؟ الحاجة لا. حليمة فرحانة بك زعما، لكل مرة تقول لنا حاجة حليمه. العلم على علمي انا مفتخره بيا. على مفتخره علمي. بك. الا شافت ديك الفيديو ولا داك الفيديوهات اللي تتقول فيها كلام نبي، حتى هذيك فرحانة بك زعما، كتشوف هادشي من نيتك. انا غنقول لك شي حاجه. قول لي. هذيك سهره خاصه. ومع صحابي. وكل شيء مع صحابو كيدير اللي بغا وما شغل حتى شي واحد فيا. في 40 مليون د المغاربة ما شغل حتى شي واحد فيا ولا في العالم كله. 40 مليون د المغاربة كيقول لكم ما شغلكمش فيه، ايوا عاودني منكم تبقاو معجبين به. فيك التعفاء في معفر وكيقول لكم ما شغلكمش فيه. ولكني ولكني اللي الناس ما تيهضروش عليه اللي هو؟ هو انه كاين اغاني. كاين اغاني مسجله ومحفظه كتباع في الاسواق ديال المغنيين معروفين فيهم الدين والمله. لا عارفين هادشي. هذيك لا. لا، انت كتشوف الناس والقذف في كيصوروا. الدين وبطريقة officielle. هذيك عاديه. لا ماشي قضية عاديه. كيتغناو بها. لا، ولكن انت تفضحتي في اليوتيوب. انا في حياتي الخاصة واحد يتدخل فيها. وعلاش كتخليهم يتفرجوا في الفيديو؟ وعلاش غنمنعوهم؟ لا. علاش انت علاش كتقولي علاش؟ كتخليهم؟ انت علاش انا تنقول لك غتخليهم؟ علاش غنمنعوا؟ لا، عطيني صبر، سبب صبر. علاش نمنعوا نمنعوا. لا ولكن علاش كتخليهم يصوروا فيك الا كانت شي عندك هذه سهره خاصة؟ تخليهمش يصوروك وهني راسك باش ما تبقاش مصدوم داك الشيء تشوفه هما من بعد. صوروه ومن بعد اشنو صوروا من اللي صوروه؟ اشنو؟ صوروا والو. Tu assumes زعما. Mais bien sûr j'assume، je l'ai dit. غادي ندخلوا في مواضيع اخرى اللي كتتعلق بك ولكن بعد هذا الفاصل، OK؟ مرحبا. اذا نتلاقاو بعد الفاصل. إذا رجعنا معكم مشاهدينا الأفاضل ونجم حلقة اليوم من ضريبة الشهرة مول البندير عثمان مولين. لحد الساعة مزيان؟ Très bien. تعادل. تعادل. بعدا تعادل. ويمكن 1-0 من جهتي. 1-0، هو الناس هما اللي غتحكم ياك؟ معلوم. إذا ننتقلوا للفقرة الثانية. ننتقلوا للفقرة الثانية من البرنامج اللي هي حياتك ماشي ملكك. حياتك ماشي ملكك. عثمان مولين، انت عندك بزاف الفضائح. الا بغيت كتبنا فضيحة عثمان مولين كتخرج لنا هاد القضية ديال الفيديو اللي فيه les insultes، انت جاوبتي عليها، وكاينه واحد القضية واخا انت اعتذرتي مازال واحد الناس من المغرب اللي عزاز علينا كاملين مقلقين منك فيها. عايرتي. الناس ديال سوس. ما عايرتش. شنو داكشي اللي قلتي؟ قلتي ماشي عايرتي، معيور؟ قلت لك ما عايرتش. لا عايرتي. وبالنسبة لك انت عايرتي؟ ماشي بالنسبة ليا. عايرتش. عايرتي يعني باش نوضحوا المشاهدين اللي ما عارف راسهمش القصه. الناس كلهم اللي بالنسبة لهم عايرت، انا ما عايرتش. لا عايرتي. ما عايرتش. انت من جمل دوك الناس اللي بالنسبة لهم الا انا عايرت، انا ما عايرتش. انا نقولها للمشاهدين، هذا السيد هذا اللي هو مول البندير عيطات له ولا شي واحد السيدة كتهضر معاه، قالت ليه تجي عندنا لاكادير لواحد الحفله، قال لها لالا ب7 المليون، قالت ليه بزاف، قال لها وعيط لشي واحد محمد من عندكم من لا، اكادير. ماشي هكاك. شنو؟ لا. يلا شنو قلتي؟ هذه دازت في واحد القناه. اما السيدة ما قالت لي غير 7 الملايين وصافي. حبسات شنو الهضرة. قلتي محمد. كان لقاء صحفي في واحد القناة مشهورة بالفضائح. هي كلها فضيحة صحفية هذيك. هو دابا ما تستعرضش. ضريبة البرنامج ديال- الشهرة. سير. ضريبة الشهره. زيد. وقلتي محمد. لا. واش زلقات لك ولا قالوا لي 7 المليون واش ماشي غاليه؟ قلت لهم الا جاتهم غاليه، لو انا جاي من الرباط كاين le déplacement، ما قدتوش على 7 المليون، شوفوا محمد من عندهم. واش عرفتي شكون هو محمد؟ هو الرسول وسميت جدي. ومحمد اللي معروف في الثقافة المغربيه، هو اللي كيكريدي العباد الله، هو اللي كيعاونهم. بالنسبة لك انت، انا أشنو بالنسبة هو؟ لي محمد جدي. جدك. ما تتعرفش محمد مول الحانوت ومحمد اللي الرجل اللي هو المكافح تا محمد، صافي بالنسبة لك مالو جدك. هذا؟ اش كيدير؟ حيت انت بلاتي دابا، لا، احتقرتيهم. بلاتي. انت احتقرتي دوك الناس. انا ما تنحتقر حد. انت انا كنت احتقرتيهم. كنحتقر ما نجيش لهذا البرنامج. انت احتقرتي دوك الناس. انا كنت كنحتقر ما نجيش لهذا دابا البرنامج. خلينا من هذا البرنامج، انت احتقرتي لا. دوك الناس. وهذه راه فيها رساله. انت انسان عنصري. لا لا، انا اللي كيعرفني وعرفني ماشي عنصري. هما كون كنت الناس. عنصري ما نخدمش في أكادير. كتجرأ تمشي لاكادير؟ مشيت جوج مشيتي؟ مرات. وعندي حفلة في الصيف في اكادير. وزعما يعني كيستقبلوك مرة. بالاحضان يا وطني. الاحضان complet و j'affiche complet. زعما. ودرت عمل خيري في اكادير. حيت المثقفون تما ما كيحملوا فيك الشعره، كنهضر على المثقفون. المثقفون هما اللي تيحملوا فيا الشعر، هذا هو العكس. انا نعطيك هذا الدليل. السؤال زوين درتي. المثقفون هما اللي تيحملوا فيا الشعر لان هما اللي فهموني. والمتعصبون هما اللي ما تيحملوش فيا d'accord. الشعر. وانا نجيب لك مثقف ولد سوس ما كيحمل فيك الشعره. ما هو راه كاينين، وعلاش لا، ما يحملش عنده فيا الشعر رسالة ولد لك، الشمال؟ عنده رسالة لك. عمر افضن هذا ناشط امازيغي واستاذ، بغى يقول لك شي حاجه، اذا نشوفوا. أزول مول البندير، أنا ناشط أمازيغي من سوس. الهضرة اللي تتقول على البندير، حنا أصلا ما عندناش البندير في الثقافة ديالنا، وحشومة عليك باش تكون أنت فنان. أنت تتبين على هذيك الهضرة اللي قلتي ديال محمد، محمد هو اللي خلاك باش تعيش أنت في المغرب في الحانوت أنت بحالك بحال بالكيران اللي قال لهم واحد الهضرة اللي أساءت إلى السواسة، وأنت غادي تبقى ماشي فنان أصلا. بعدا أنت مول البندير، شنو هو المول البندير؟ البندير ما عندناش في الثقافة، وداك الشيء اللي قاعد دير انت راه ماشي ديال تابع مؤخرات. البندير حنا في الثقافة ديال الدارجة المغربية البندير معروف يعني ضرب ليه البندير وتضرب البندير للعيالات على الاقل. بعدا محمد بزاف عليك، محمد راه الناس في سوس عندهم التقدير لهاد السميه، وانت تشوهتيهم. هذه مناسبة باش نقول لك السي مول البندير، النهاية ديالك على مستوى هذا الفن، باعتبارك لا تمثل شي حاجة حتى في مستوى الثقافة المغربية. يعني البندير انت بحالك بحال بنكيران اللي قال لهم واحد المرة بان هاد السواسه ما باش ياكلوا كاع، شحال باش يتعشوا، شحال باش كذا. انتم بلطجيه عروبي، الثقافة ديالكم هذيك الثقافة ديال المشرق. حتى هذيك اللي عيطات لك راه درت خطا، لان اصلا الماركة ديالك ما خصهاش تكون في المناسبات تسيء الى سمعه المغاربة وتتعكس هذاك التمييز العنصري داخل المغرب. ونقول لك واحد الحاجة اخرى، راك تتشوه راسك داير اللحية وفي نفس الوقت البندير، وفين جات عندك؟ عمرها حنا شفنا هذه القضية ديال البندير وتا المؤخرات ديال النساء. انا احسن لك تفضل دير شي مهرجانات ديال الشواذ الجنسيه، راه خاصهم بحال الماركة ديالك. تحياتي. التعليق ديالك. ولكن بلا ما تقول لي قول لي بغا واش غالو. هذاك التعليق ديالك على ما سمعتي. انا التعليق ديالي هو انني انا دابا في هذه الساعة هذه تنفتخر براسي. صافي. عرفتي علاش؟ اه، علاش؟ حيت هذا السيد tellement اثرت فيه que خدا المعاناة وتيعاير فيا، ما قدش يتمالك الاعصاب ديالو. ماشي كيعاير فيك. باش وعاير فيا. جرحتيهم. عاير فيا، ما تبقاش تشوف انا جرحتيهم. شوف دابا انا كنهضر عليهم، انت كتهضر عليهم. ايه، راه جرحتي. لا. راه تيتكلم شوفي فيا. باسم الناس ما ديال الامازيغ. تميش الاجوبة ديالي. لا، شوف. انا كنهضر على راسي، ما تهضرش عليهم اش هم. كيعاير فيك؟ شنو قال؟ قال انا ما خلى فيا الشواذ، تيعاير النساء اللي تيحضروا، قال لك انا تابع المؤخرات ديالهم. وقال لك انت داير انا اللحية. كنحترم الراي ديالو ويقول اللي بغى، ولكن تنهنئ راسي انني je lui ai fait de l'effet. انسان ما قدش يصبر يبقى ساد فمو. هذا الانسان أبقى بالعكس. تطلع فيه وتهبط حتى بدا مسكين تيتقيا. ماشي كيفاش مسكين كيتقيا؟ هذا السيد هذا راه رجل مثقف ومحترم وكيعرفوه ناس سود. c'est pas une personne qui est forte intérieurement. niveau. ولكن اللي هو انا تنفتخر براسي دابا انني اثرت فيه مسكين. ماشي بالضرورة تكون اثرتي فيه السيد. لا، أثرت فيه السيد ماشي بالضروري. جاوبك، شوف، جاوبك وعطاك خو كلامك. لا. هذاك الشيء، شوف. بالنسبة لك أنت. لا، وهو شوف، هذا الشيء هو كينقل داك الشيء اللي باغيين يقولوا لك بزاف د الناس ديال سواسة. ايوا ما عجبوش الحال. وكاع عجبهم. سمعتي اش قال لك؟ سمعت. قال لك خصك ديروا مهرجان ديال الشواذ الجنسيين. هذا معيوره بالنسبة لك؟ لا. واش بالنسبة لي معيوره؟ هو. donc انت ما عندكش معيوره؟ بالنسبة لي هو اللي كان هو اللي كيهتم بداك المواضيع. d'accord، واخا. انا نسولك واحد السؤال. عثمان مولين كيقولوا عليك شيخة العيطه، انت الشيخه ديال العيطه؟ لا. وانت شنو؟ هي بالمفهوم الفني ما يمكنليش نكون شيخ، الشيخ بزاف عليا. اه، يعني انت تفتخر الا كنتي شيخه؟ لا، الشيخه بزاف كنهضر عليك. عليك مفهوم فني. باش تكون شيخ او شيخه خصك تكون شي حاجة فنيا. d'accord. خليك تجي وتخرج هكا الوجود تقول انا شيخ ولا شيخ. واخا، مالك كتهضر هكا؟ كيفاش؟ حيت كيقولوا انه الهضرة ديالك فيها جرعة كبيرة من الانوثه. مزيان. مزيان. مزيان، كله حركاته. مولاي الضمير عنده لك شي خبيرات. كلها وحركاته. اجي نشوفوا هادشي. مول البندير، مالك كدوي هكا؟ مالك كتحلون علينا؟ مالك ديما مايل وهايم وكتحرك يمينا وشمالا؟ فين هي الرجولة صاحبي؟ وترجل معانا سيدي، راه سميتك عثمان ماشي غزلان. اجي بعدا، علاش مازال ما تزوجتيش حتى لدابا؟ ياك الفلوس داخله عليك فحال الشتا، اللهم لا حسد، ياك وصلتي لعمر الزواج وفتيه كاع؟ ياك ما مسيو فيصل اللي هو باك ومدام سعاد اللي هي الوالدة ديالك مانعينك، او حتى دار بوحدك مستقل فيها براسك ما درتيهاش؟ وزيدون كي دايرة علاقاتك مع المعجبات والمعجبين حتى هما؟ هادشي مثير للشكوك ولدي، وشي خبيرات سمعناهم عليك، غير الله يحفظ وصافي. يلا قري اصاحبي. هذا مولاي الضمير. انا عندي واحد السؤال وغتسمح لي، هذا يتداول بشكل كبير في وسائل التواصل الاجتماعي وفاتوا سولوك فيه، ولكن انت ما عطيتيهمش خو جوابهم. OK، بزاف كيقول الطريقة باش كتكلم بيها هذا وكيدخلوا لك شوية في الخصوصيات ديالك. OK، هل صحيح انك انت شاذ جنسي؟ انا ما غنجاوبكش، غنقول لك علاش ما غنجاوبكش. OK. حيت حياتي الشخصيه، علاقاتي الجنسيه، علاقاتي الدينيه، ما شغل حتى شي واحد بما فيهم الوالدين ديالي. وغا جاوبنا باش نعرفوا. انا باش البنات واش لكن يقدروا شفي الغليل ديال المشاهدين. حيت عرفتي عندك بزاف د المعجبات. كاين المعجبات وكاين كلشي. ريكي مارتين، ريكي مارتين، OK، كيغني، كان عنده بزاف ديال المعجبات، فاش اعلن العلن على المثلية ديالو صدم بزاف ديال المعجبات. ما ناويش تصدمهم ولا شنو؟ ماشي مسالة صدمه، مسالة ان حياتي الشخصية ملك لي. انا باش نريحهم ولا نصدمهم، هذيك هي الحلاوة ديالي. دابا واش نقدروا هي نشوفوك الانسان مزوج؟ يبقى في نقدروا نشوفوك مزوج؟ معلوم. اذا ماشي شاد جنسي. لا، ما قلت والو. صافي، ها هو جاوبكم بطريقته الخاصه. اذا غير ارتاحوا يا معجبات. تريح حتى عائلتك، انت كتقول حتى عائلتك ماشي شغلها، حتى هي تعرف ولدها. لان حياتي الشخصية ملك لي. حيت علاش كيقولوا فيك التحلوين والتبعصيص بزاف وكتهضر بواحد الطريقة، داكشي علاش كتخلي بنادم كيشك. هذا هو. الشك، ها هو الشك، ومن بعد تضروا في راسو. مزيان، وهذاك هو اللي هذاك هو الهدف. هذاك هو الهدف ديال عدم الاجابة ديالي، هو ان الانسان يبقى راسو ضرو من جهة مسموم. ما عارفش منين يدوز. مسموم. آه oui. عاجبك راسك مسموم. شتي هاد النقط هادو عندك، بحال هادي، بحال هذاك ديال الناشط الامازيغي. تعجبني نضر الانسان. حيت مسموم. نبقى ضارو في راسو. دابا هذاك السيد الناشط بقى ضارو في راسو مسكين حتى في لا، حيت الواحد اللي كيكون حيت هكا أنا كيكون في بلاصتو. من بحال دابا انا نكون هو اللي هادي، يكون انا هو النشيط وهو عثمان منير، ما نعتبروش، ما نعطي، حيت الا جاوبته رديت عليه كنعطيه قيمة. لا السيد ضريتيه. كنعطيه قيمة. ضريتيه في ثقافة ديال كنعطيه قيمة. في لغة مهمة في لا. البلاد هي الامازيغية. كتعرف شكون هو ادم الحلو؟ هذا آدم. اشهر شاد جنسي عندنا في المغرب، ديما مصور راسو في لا، ما تنعرفوش. ما تتعرفوش؟ واخا هذوك الشواذ الجنسيين اللي كيلوحوا راساتهم في الفيسبوك وكيصوروا راسهم وهذا، من حقهم ولا؟ هذا هو، هذا ادم، راه صاحبتك ولا صاحبك نور؟ صاحبتك؟ صاحبتي. ماشي صاحبك؟ صاحبتي. OK، donc كتعتبرها صاحبتك. OK صافي. وهذا سؤال. وهذا ادم؟ لا. ما حصلكش الشرف؟ لا. شنو رايك في هذه الظاهرة الشذوذ الجنسي؟ كل واحد تيدير بحياته اللي بغا، حيت الشذوذ الجنسي ما فيهش غير رجال، فيه حتى العيالات. طبعا، c'est sûr. فهمتي علاش الراجل متقبله من ما نتقبلهاش منه، المراة نتقبلها منها؟ لا، ما قلناش لك عاوتاني تتقبلها. لا، دابا مثلا في الحالة ديال النور كاين تحول جنسي. لا، ما كنهضرش على النور. ما كنهضرش على النور، وحتى في الحالة ديال النور كل واحد كيدير براسو اللي بغا. انت داير داك. هذيك كتسمى الحريات الفرديه. D'accord، اذا انت كدير في راسك اللي بغيتي. مالو، غتمنعيني؟ لا، ما غنمنعكش. Voilà. واش بصح العيالات كيعتبروك بحال اختهم؟ اختهم ماشي خوهم. هذه الهضرة ديال مولاي الضمير. هذا مولاي الضمير. C'est tout. ما عجبكش مولاي الضمير؟ لا. داكشي اللي قال. لا، au contraire. عجبك؟ ماشي عجبتني خدمته. يعني تقرير شامل على داكشي المتداول في المواقع الاجتماعيه. بصح العيالات كيزهاو عليك؟ شنو معنيتها؟ يعني كيجيبوك الوسط وكيبداو انت كتبقى هاك بالك هاك بالك. Oui. هاك. هذيك كاينه. Oui. وانت عاجبك الحال وناشط. معلوم ما نشط. بحال شي مسطي. وعلاش ما غنشطش؟ عطيني علاش ما نشطش، ما نشطش. أنا نقول لك عطيني علاش ما عطيني تنشطش. السبب علاش ما نشطش. المشاكل ما اللي نشطش. كاينه في البلاد تبكي ماشي تنشط. على المشاكل انا اللي درتها، على المشاكل عليا غير انا اللي كنشطح، هذوك اللي دارين بيا ما عليهمش المشاكل. OK، نشوفوا شي حاجه، واحد الفيديو ديال هاد العيالات اللي كيزهاو عليك. مالو؟ شوف شمع. سيدي اعتداء والمخوان راح بشر. دخلت عليك وجه، واش هذه حاله مثقف؟ مثقف. هذيك la vidéo في اكادير. قبل الفضيحه؟ لا. من بعدها؟ من بعد الفضيحه. اذا هادو الفضيحة هي الاولى. اذا انت موافق على الفضيحه، موافق انك داكشي درتي فضيحه. انا ما موافقش على الفضيحه، الفضيحة كانت كتوافقش عليها. الفضيحة كتكون. انت قلتي بانما انت الحريات وداكشي اللي عندها علاقة بالدين ماشي شغال حتى شي واحد فيك. واش كنشوفوا تصاورك في الحج وشوفوني انايا شوفوني انا كنأدي المناسك؟ انا عمري حطيتهم. شنو بانوا لينا مشتتين في الانترنت. واش انا حطيتهم؟ وقول للناس ما يتصوروش معاك. ما يمكنش. ها؟ ما يمكنش. كاينين صور ديالك، عطاهاش ما تقولش لهم ما تصوروش معاك، حتى هذيك حياتك. ما يمكنليش نقول للناس ما تصوروش. ايوا. وماشي العمرة الاولى، يلا. ديما. زيد. تمشي تغسل الذنوب. ديال العام كامل. معلوم. صح، كتعترف بعدا. ويمكن تمشي نخدم. كتخدم فين؟ في العمره. اش كدير تخدم؟ كتركز اليوم تما في لا. الكعبه؟ اش كدير في العمره؟ وفي دارك. شنو؟ ما فهمتش انا، تمشي تخدم، اش كدير تخدم؟ شنو؟ هذه بمعنى باش نقول لك قول لي. مشغول حتى واحد فيا، يمكن نمشي نخدم، يمكن نمشي ندير عمره، يمكن نمشي نبقى جالسه في l'hôtel. لا، حنا بغينا غير نفهموا هاد ما القضيه انت. غتبغيتكش انا تفهمي. لا، بغينا غير نعرفوا كيفاش تمشي تخدم في العمره، بغينا غير نفهموها. ما هادشي اللي بغيت نقول لك، ما بغيتكش تفهمي اش كنمشي ندير. شوف، بغيتيش تفهمني؟ كيفاش ما بغيتيش تفهمي؟ فهم الناس. لا. احترم هاد الناس اللي كيشوفوك. وانا بعدا الا كنتو معجبين بيه وغتبقاو معجبين بيه مع هاد الحلقه، ما عندي ما نقول. ورا ما عندك ما تقولي. معفر مقطر، التعفار كيتقطر فيك. oui، وراه كيسيل. كيسيل. تقطرها بشويه. اه واخا، ندوي شي شويه على علاقتك بالام ديالك. oui. الام ديالك واحد المره قلتي انت هادي ma raison de vivre. de vivre. الوالدين بجوج bien sûr. اه، ولكن الام ديالك، شنو ممكن تقول لنا على الام ديالك؟ ma raison de vivre. بصح كانت مريضه واحد الوقيته. مازال. مسكينه، الله يخليها لك. باش مريضه؟ cancer. اه، الله يخليها لك، de sein. oui. عادي، هذاك دغيا كي ما كتعرفش، avec le cancer ما كتعرفش، après les opérations كتبقى en sursis. واخا، شوف الوالده وقول ليها شي كلمه. الله يخليها ليا، c'est ma raison de vivre زعما يعني. الله يخليها لك. كنحس براسي انني عايش ليهم بجوج، ماشي غير ليها، ليهم بجوج. لا الاب ديالي ولا الام ديالي. دابا برات شي شويه من هذاك؟ مازال كدير chimio؟ لا، سالات. اذا برات. سالات، ولكن ما كتعرفش حيت كيقدر المناعه ما يرجع. كتبقاش في الذات. هادشي كيألمك؟ معلومه نتألم، ولكن كترضى بحكم الله. الانسان خصو ديما يكون راضي بحكم الله. شتي انت دابا كيفاش وليتي مهدن. ورانا راضي بحكم الله، داكشي باش تنقول لك انت قادر. حيت اللي يشوفك نتايا كتنقز وهذايا ما يقول ما. داكشي باش تنقول لك انا ملي كتقولي لي انتقادات، تنقول لك انا انتقادات عندي زايد ناقص. ربي بغى داك الانتقادات يكونوا غادي يكونوا، صافي، والمسيره القافله تسير والكلاب تنبح. نختموا بهذه الكلمه ديال ياك. علاش؟ الفقره مازال الاولى. باقي هاي ما الفقره صحابي. الثانيه، OK، ننتقلوا للفقره الاخيره في البرنامج اللي هي سرك عندنا. سرك عندنا. اذا عثمان مولين، الفقره الاخيره فيها واحد الخبر كيتعلق بك وكنتسلموه من الكواليس. مالك مصدوم؟ وكان ما قاريش bac+7، كنتسلموه من الكواليس. OK. مزيان. ناخذ السر ديالك. عندك اسرار ياك؟ طيب. ماشي بزاف، la vérité. حتى انا مفروش. انت مفروش. بعدا قبل ما نقول لك السر ديالك، ما عيطوش لك تغني في اسرائيل؟ لا، ما عيطوش، وني لا عيطوا نمشي. الا عيطوا لك تمشي تغني في اسرائيل؟ لهاد الدرجه انت ما عندك قلب على خوتنا الفلسطينيين؟ ماشي ما عندي قلب. شنو؟ فلسطين واسرائيل مشاكل سياسيه ماشي دينيه. انت واش عارف العرب والمغاربه شنو غيديروا فيك؟ اش غيديروا فيا؟ غيقطعوك حتى تخلاو المصريين. هو ما قطعوا حتى اسرائيليين، هذه قطعوني انا. لا، واسمح لي، نهار خرجت الخبر على الصويري انه مشى لتما، راه هو اضطر يكذب في واحد الفتره، قال لهم حقا في التسعينات. كلهم كيغنيو. شكون هما؟ المغنيين العرب وكل شيء كيغني. دابا خطينا، ندويو على المغاربه. حتى المغاربه كيمشيو يغنيو. شكون؟ انا عارفهم. الصويري خلاص دائما. لا، ما الصويري تنجبش صاحبك. الاسماء انا. تمشي تغني في اسرائيل هكاك بوجهك احمر، اللي اسرائيل اللي كتقتل وكتقطع في الناس شوف أنا لا، خوتنا أنا نغني الفلسطينيين. في اسرائيل وفي بورما ما نغنيش. بمعنى؟ حيت بورما لا كاين كتقتل من مشاكل. الفلسطين. لا. المسلمين كاين عندهم هنا كاين مشاكل. مشاكل دينيه. انا دفاعا عن الدين ديالي والوطن. ما نمشيش. العروبه، الوطنيه. الا انا فلسطين ملي كانوا في المجتمع وفي المؤتمر وكان البوليزاريو جالس وهما كانوا وحنا اللي كندافعوا على القضيه ديالهم احترمونا. ها اذا شوف، راك فيك شي عرق ديال اليهود، انا كنقولها لك. مولين راه déjà وها هو فيا هذا العرق ديال اليهود ومن بعد. وسير بحالك عندهم، سكن معاهم في اسرائيل. انا دابا مغربي. وسير سكن في Avant tout, je suis اسرائيل. marocain. ومغاربه وساكنين في اسرائيل، سير عندهم. ومن بعد؟ يزهاو عليك نيت تما، بلاصتك هي هذيك في اسرائيل. معلوم. انت بلاصتي. واش عارف اش كتقول؟ عارف اش تنقول. ها هو كيقول لكم غيغني في اسرائيل، منكم ليه نسلموا السر. ايوا. فرحان براسك. تسلمتي. لا نهضروا عليه. OK. وعجبك راسك؟ ديما. المهم تسنى قنابل في هذه القضية ديال اسرائيل. في la COP 22، ياك دوزتي واحد الحفله؟ إيه. فين؟ في مراكش؟ في مراكش. OK، فين؟ في les Palmeraies؟ Oui. في واحد المطعم شهير. Oui. ياك؟ Oui. كانت وقعت لك شي مشاكل تما مع ناس ديال la régie؟ لا. لا، كانت وقعت لك؟ لا. ما تكذبش عثمان. لا، وقعت مشاكل ماشي مع الناس la régie. لا، مشاكل خايبه. ماشي مع الناس la régie. مع شكون؟ مع شكون غايقول؟ طبعا انا مع سيدك، انا سولتيني السؤال قد الجواب. مشاكل مع ناس في الكواليس، يلا. ايه. ايه. ها ودرتي عليهم ديك التعفيره ديال OK، اذا السر ديالي صحيح، قطعتي الغنى وخرجتي Oui. وما درتيش اعتبار. لا، هذا ديال هذا مع الناس la régie. مع الناس واني la régie. ماشي مشكل. لا، هذا ماشي حيت وقع لا. مشكل نيت اللي عرفت. كان. عرفت داك المشكل، كان عندك مشكل في الكواليس. لا. زيد شرح. ماشي مع الناس la régie. واخا، شرحها لهم. مو كملي انت باش نقول لك عاد الناس نعاود. ديال حيت surtout بزاف ديال الناس، غنقول لك بعدا واحد الحاجه، ما تكذبش لانني كنت ما حاضره. تنكذبش انا. وصافي، انا كنت حاضره، انا راه جبت انا الشاهده، ما حد ما قال لي. OK، قال لك بديتي كتلوح الهضرة على شي انت فاش، المهم انت خرجتي من هذا، خرجتي. سير هذا راه خرجتي كاين la vidéo في يوتيوب. لا، صبر صبر صبر، خرجتي الكواليس، صبر، وبديتي تما كتغوت. ايه. OK، غواتك وصل لينا حنا اللي كنا في القاعة، في سميتو، في المطعم كنتفرجوا فيك. ايه، لا، الغوات ما وصلكش. كملي. وصل لينا. لا. والله توصل. وبارك. خليتي الناس تيساين. الموسيقى 700 كتسمع، درهم. الموسيقى بقات 700 خدامة. الموسيقى صغيره. دابا حنا انت اللي حنا كتكذبي كنا من ماشي الناس ديال، لا، حنا كنا القدام سمعنا. قدام، وبالعكس قدام. وقدام. الموسيقى البا فوق منك. لا، ما كانش فوق مني. واخا، شنو المشكل؟ صافي، هذا هو انه الناس شتي كذبتي. خليتيهم. لا والله ما كذبت، شوف. أنا معروف. OK. Tout ce qui est sonorisation ما تنسحقش. ملي مشيت ندير les balances قلت لهم الله يخليكم، راه انا كنتعصب، قلت لهم الله يخليكم، un Marocain هو اللي يريقل les balances، هو اللي قبط la table de mixage. جايبين لي un Vénézuélien هو اللي كيريقل، Vénézuélien ما تيعرفش في الشعبي ديالنا، ما تيعرفش في les réglages ديالنا. Exactement. La régie son الفوق. هي كانت فوقك. الفوق. OK. قلتها لهم عاود، قلتها لهم عاود، وقلت لهم راه غيصدر مني واحد ردة الفعل خايبه. وغنيتي عليه كاع، قلتي واحد الكلمات. كاينه la vidéo في يوتيوب. هذا ماشي OK. سير باش قلت كاينه la vidéo في يوتيوب. OK. تنقول فيها c'est catastrophique. لا، من غير هادشي، انا كنهضر على داكشي في الكواليس، اش كنتي كتقول؟ خسرتي الهضره. خسرتي الهضره. Oui. وتفتخر، ما عرفتش انتم علاش معجبين به هذا السيد، كيخسر الهضرة ويفتخر ومعفر وباغي يغني في اسرائيل. ومن بعد شنو داروا وجبت لك معاك؟ التمام. جبتي لي التمام، وسيدي الناس اللي غادي يحكموا. معلوم. كمل لي. وكانت وقعت وداك الشيء، وملي وخرجت. خرجتي، exactement. Finalement خرجت. هذا هو السر اللي عندنا. خرجت، هذا ماشي سر زعما. لا. هادشي فاش باين. خرجتي شنو؟ خرجت، خليت الموسيقيين خدامين وخرجت في حالاتي. تعفرتي عليهم. حتى تقادات la sono عاد دخلت، لان ما يمكنليش نغني. شحال خديتي؟ نغني وانا ما كنسمعش راسي. ديك الحفلة شحال خديتي فيها؟ داكشي تيبقى شغلي. وانت كنتي كتقول دابا 7 المليون في واحد الاذاعه، قلتي اعلى اجر خديتيه هو 5 المليون ونص، وليتي دابا كتاخذ هذيك أكثر. الوقت. اه يا سلام، هادشي راه غير واحد 6 mois، اكثر عام. Chaque 6 mois كنزيد، عندي le taux de هو دابا اكثر من شي la 10 taxe مليون. كتزاد. شهرتي. الحمد لله. اه يا سيدي، اللي ما نعجبو نفقسو. حيد هادي، تقول شي حاجة زوينة للجمهور ديالك. شوف، انا نقول لك شي نستافدوا منها في حاجه. هاد الحلقه، تفضل. شتي الناس دابا المعجبين ملي تيقربوا. والناس اللي كيعرفوني والناس اللي هادي ما غتسمعي الكلام المزيان، متواضع، اعطيني الضحك. كل حد عندي عمل خيري. ايوا شتي، عاود لينا شنو كدير. انا ما محتاجش الناس يعرفوا هادشي، ما بغيتهمش وماك يعرفوه. دابا كتقولها، لا كتقول هادي كتمنى على الناس اللي كتعطيهم الخير ولا دابا شنو أنا اللي كدير تنقول. فيهم الخير؟ اعمال الخيرية. D'accord. بحال اللي قلت لك، متواضع والضحك والنشاط، كنتصور مع كل شيء واللي بغى يجي يتصور، ما عنديش مشاكل في هادشي. ما يمكنليش نكون انا خدام في النشاط وما تكونش حياتي العادية اليومية ما فيهاش النشاط. لا، ولكن بعض النجوم عندهم العكس. انا لا، كل واحد كي داير. انا لا. خصوصا دوك النجوم اللي كيضحكوا. انا لا، انا هكاك، انا صافي مع حياتي ذاتك. انا حياتي كيف على الخشبة كيف هادي. Alors الناس اللي ما تنعجبهمش واللي هكاك بدون سابق انذار تينزلوا عليك، حيت تيقولوا لي في وجهي، ماشي خلي في ديال المواقع الاجتماعية وداك ما منافقينش مزيان. في وجهي. Chapeau bas. اللي تيجي ويقولها لي في وجهي وداك الشيء بدون سابق، شتي باقي شي حد يقول لي لا ما تيعجبنيش الاغنية ديالك، je respecte، حيت انا كاين شحال مغني ما تيعجبنيش، يعني هذه اراء شخصية زعما، كل واحد حر في الراي ديالو، ما يمكنش انا نفرض راسي على الناس، وما يمكنليش نعجب كلشي حيت ماشي كلشي كيعجبني. حتى انت ما كيعجبكش، شكون ما كيعجبكش نتايا؟ داكشي شغلي. بحال داك الناشط الامازيغي قال لك انت داير اللحية و même temps كتضرب البندير، ما كايناش في الثقافة. وداك الشيء كل واحد كيفهم هادشي. انت ما المواضيع حملتيش دون انت المستوى ضرك في خاطرك. الثقافي. هادشي شنو هي اللحيه، جاب اللحية البندير دون المستوى الثقافي. مالك؟ كاين شي بشر خصو سنين يزيد يقرا فيها. نكمل لك. كمل. هذوك الناس اللي كينتقدوا بدون سابق انذار هكاك، فهمتي، ما تنسوق لهمش نهائيا. انت وعند بالك كتقول هاد الهضرة هادي غادي يبقاو يوقفوا. يوقفوا، الا وقفوا ما غنسوقش، استمروا ما غنسوقش، زادوا في la dose ما غنسوقش، خلاو la dose ما غنسوقش، نقصوا من الهضرة la dose كثيرة عليك انت. ما غنسوقش. ياك كتخاف من العين؟ لا. لا، العين علينا حق. فيا مرقي فينا. راسك. فيا فينا ها؟ مرقي راسك الرقية الشرعية وداك الشيء لا. كتصلي زعما انت؟ كنصلي. اواه. Oui. 5 صلوات في النهار؟ لا، كندير غير 3، 2 نوافل. لا زعما يعني متبع الصلاة ديالك كيف ما هي. وسؤال هذا. واش دابا انت متبع الصلاة ديالك؟ لا، كنصلي ونقطع، ما نكذبش. كتصلي وتقطع، وداك الشيء حتى هو كديرو. شنو هو؟ مشروبات. حياتي الشخصية. وحتى الصلاة حتى هي حياتك الشخصية. علاش دويتي في الصلاة باش تبان واعر وهذيك ما بغيتيش؟ نخلي.